سفلية بالجراج. هذه شقة سفلية بالجراج، الثمن ديالها 63 مليون، المساحة ديالها 106 متر، فيها جوج بيوت، صالون كبير ومرح و la cour وكراج. هنا الدخلة، الباب ديال تركيا تبارك الله. شوف الدخلة ديالها كي دايرة، اللهم بارك. شوف الدخلة ديال الدار، اللهم بارك. هنا الصالون، ها هي الدار كاملة. اللهم بارك. finition تبارك الله، finition زوين. هنا كاين البيت الأول، ها هو. وهنا البيت الثاني، بيت نعاس، ها هو ماريو ديالو بلاكار. هنا كاين الحمام بالدوش ديالو. هنا كوزينة. بلاصة ديال الفران هنا، الثلاجة، الماكينة ديال الصابون. وهنا كاين la cour، ها هو la cour. بلاصة ديال ال chauffe-eau هي. اللهم بارك، شقة زوينة. هذه الشقة سفلية بالجراج، المساحة ديالها 106 متر، الثمن ديالها 63 مليون، قابلة للتفاهم، فيها الدعم ديال 7. اللهم بارك، شقة زوينة و finition زوين، اللهم بارك. اللي عجبته الشقة وبغى يتواصل معنا مرحبا، نخلي لكم النمرة ديالي في الفيديو، واللي بغى يتواصل معي فيها واتساب، فيها مكالمات، فيها كل شيء، مرحبا بكم.